دونك اللي يجمعوا الناس كاملين السلام عليكم بعدا. زول اتوس افون دو كومونسي خصنا حتى يجمعوا الناس كاملين باش نبداو لا بروميير لايف كونسيرن لاناليز الناس ديال البي سي جي. غنتريتيو فيه لا بروميير شابيتر اللي هي لي سويتريات. دونك غنتسنى حتى يوصلوا الناس مزيان، تكون بعدا موان شي 30 اللي كيتابعوا اللايف. عاد نبدا. Donc, je vais commencer. Salut à tous. Je suis Lawan. Salut tout le monde. Alors, اليوم غنهضروا غنتريتيو la première chapitre ديال لي سويت ريال concernant l'analyse ديال الناس ديال لي بي سي جي. دونك في هذا اللايف غنحاول انني نهضر على الحوايج اللي هما تري امبورطون، مثلا باغ اكزومبل comment montrer un suite croissante, un suite décroissante. Et bien sûr, qu'est-ce que ça veut dire un suite majoré et un suite minoré pour montrer la convergence ديال واحد لا suite. Alors, concerne انا في هذا اللايف غنحاول نهضر على داكشي اللي مهم في الديمونستراسيون. كاين دي شوز اللي هما ماشي مهمين مي بور الناس ديال البي سي جي ماشي بالضروره يعرفوا داكشي اللي هو مهم. غنحاول نهضر على لامبورطون، سيتادير غنهضر على حاجه اللي هي مهمه. كونسيرن لا بروميير شوز غنهضر qu'est-ce que ça veut dire un suite monotone, comment montrer qu'un suite est monotone, c'est-à-dire la monotonie d'un suite. ملي كنهضروا على ان سويت مونوتون سيتادير واش كرواسونت، واش هي سويت كرواسونت ou bien décroissante. واش كرواسونت ou bien décroissante. Donc une fois كنسمع montrer que N est un suite monotone, c'est-à-dire خصني نمونطريها bien croissante ou bien décroissante. Donc un suite en général N il appartient à N كتكتب en fonction de N, c'est-à-dire par exemple N كتساوي N sur N plus 1 ainsi de suite. N plus 1 carré, N يساوي la somme ديال par exemple 1 sur K égale à 1 jusqu'à N. Voilà. هادو هما les exemples ديال les suites مثلا en général. Donc comment montrer qu'un suite est croissante, c'est-à-dire comment montrer واحد la suite واش هي croissante ou bien décroissante, c'est-à-dire monotone. إمتى كتكون لا سويت عندنا كرواسونت اون جينيرال كنحسبوا اولي ان بلس 1 موان اولي ان. الوغ كنلقى واحد الترم كنشوف واش سوبيريور او يقرا زيرو او بيان سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. دونك ملي كنلقى اولي ان بلس 1 موان اولي ان سوبيريور يقرا زيرو كنقول بلي لا سويت ديالي اي كرواسونت. إلا لقيتها supérieure strictement à 0 كنقول بلي لا سويت ديالي est strictement croissante. donc supérieur égal à 0 كنقول غير croissante, supérieur strictement à 0 كنقول strictement croissante. هذه لا بروميير ميثود ديال نبين ان لا سويت كرواسونت. اون جينيرال كنحسب اولي ان بلس 1 موان اولي ان. كاينه ميثود اخرى لان بعض المرات مثلا كتحسب اولي ان بلس 1 موان اولي ان كتلقى بروبليم باش تعرف لا السين ديال داكشي اللي لقيتي. كتلقى بروبليم باش تعرف لا السين واش بوزيتيف و بيان نيجاتيف. كاين لا ميثود الاخرى مثلا كندير اولي ان بلس 1 سير اولي ان. كنشوف هذه حيت اشنا هو باش نعرف واش كرواسونت، يعني كنقارن اولي ان بلس 1
كنقارنها مع اولي ان، شكون اللي كبير؟ واش اولي ان بلس ان كبيره على اولي ان؟ هذه بالنسبه لكرواسون. كنشوف واش اولي ان بلس ان سوبيريور ا اولي ان. هذه لا بروميير ميثود. بالنسبه لا بروميير ميثود اللي هضرت عليها، هذه كتسمى لا بروميير ميثود، غنسميوها لا بروميير ميثود باش يكون هادشي واضح مزيان. وبالنسبه لا دوزيام ميثود، دوزيام ميثود اللي هادي غنتريتيها هنا، دوزيام ميثود. دوزيام ميثود هي كندير اولي ان بلس ان سور اولي ان، كنشوف واش سوبيريور واحد، داكشي اللي لقيت واش سوبيريور واحد. دونك اون فوا لقيت هذا سوبيريور واحد كنقول لا ميم شوز، سوبيريور ستريكتومون واحد يعني ستريكتومون كرواسونت. الا لقيت العكس، الا لقيت ماشي العكس، لقيت سوبيريور او ايكال واحد كنقول غير كرواسونت. فوالا. دونك باش نمونطري واحد لا سويت واش كرواسونت، عندي دو ميثود، اولي ان بلس ام 1 اولي ان، كنشوف داكشي اللي لقيت لا السيني ديالو، ou bien la deuxième méthode اللي هي اولي ان بلس ا سور اولي ان واش سوبيريور واحد ou bien supérieur ou égal à واحد، c'est-à-dire واش ستريكتومون كرواسونت ou bien كرواسونت. هذا بالنسبه ل ان سويت كرواسونت. غندوز دابا كيس كي صافو دير ان سويت دي كرواسونت. انت كنقول واحد لا سويت دي كرواسونت، كنقول واحد لا سويت دي كرواسونت لا ميم شوز، كيبقى غير الفرق في لا سين ديال اولي ان بلس ام 1 اولي ان. كنحسب حتى هي اولي ان بلس ام 1 اولي ان، الا لقيتو انفيريور ا زيرو ستريكتومون زيرو كنقول ستريكتومون ستريكت دي كرواسونت. هادشي ديجا شفتوه في البكالوريا، غير هادشي ديال لا لونغ فرونسيس اللي كيكون بروبليم جو بونس. ستريكتومون دي كرواسونت اللي كان انفيريور يقرا زيرو كنقول غير دي كرواسونت. هادي بالنسبه لا بروميير ميثود. نفس الشيء بالنسبه لك داكشي اللي تريتينا في لو كا ديال كرواسونت، لا ميم شوز بالنسبه لدي كرواسونت. ولا دوزيام ميثود اللي هي قلناها اولي ان بلس ا سور اولي ان، كنشوف واش انفيريور واحد يعني العكس ديال هادشي يعني دي كرواسونت. اون فوا لقيت العكس ديال داكشي اللي مثلا ديال كرواسونت لقيت انفيريور سوبيريور ا واحد، العكس ديال دي كرواسونت اللي لقيت انفيريور واحد يعني كنقول ستريكتومون دي كرواسونت. الا كانت انفيريور يقال واحد كنقول غير دي كرواسونت. دونك الا كانت انفيريور واحد ستريكتومون دي كرواسونت، الا كانت انفيريور يقال واحد كنقولوا دي كرواسونت. فوالا. هذا بالنسبه لان سويت كرواسونت بيان ان سويت دي كرواسونت. دونك باش نفهمو مزيان غنحاول نعطي ان اكزومبل سامبل. واحد اكزومبل الاول هو يكون سامبل نستعملو فيه لا بروميير ميثود ولا دوزيام ميثود. بار اكزومبل غنعطي اكزومبل ديال لا سويت. بار اكزومبل اولي ان égale à n sur n plus 1, quel que soit n appartient à n. علاش درت n appartient à n؟ اش لونسومبل n هي لونسومبل 0 1 انسي دو سويت، حيت ما عنديش مشكل مثلا في المقام مثلا بحال دي دو اف، يعني خص يكون n بلس a ديفيرون دو 0، ولكن بويس كنخدمو في n راه سيتادير لي نومبر بوزيتيف، حيت لا سويت توجور كتكون لي ان اللي كناخذوهم بوزيتيف 0 1 انسي دو سويت. دونك هنا الا عوضت بزيرو ما كنلقاش مشكل، كيكون عندي واحد. ولكن مثلا لو كان عندي واحد مثلا ان موان زان هنا، ان موان زان الا عوضت بزيرو كتعطيني موان زان، دونك الا عوضت بواحد كتعطيني زيرو، دونك امبوسيبل. يعني خصني نبدا من ان ابارتينا ان سوبيريور يقرا جوج، يعني من جوج للفوق. فوالا. يعني خصني نحيد هنا، نحيد هذاك موان زان اللي عندي، يعني واحد ان بلا واحد. هذا هو ديال هاد لا سويت هادي. يعني باش نعطيو هاد ليكزومبل هذا اللي قلت نحاولوا نطبقوا فيه داكشي اللي شفنا. ولي ان كتساوي ان على ان بلس 1 كل كو سوا ان ابارتينا ان. يعني غنمونطريو هادي
يعني étudier la monotonie de هاد لي سويت هادي. étudier la monotonie étudier la monotonie de E de n appartient à n. c'est-à-dire شنو قلنا لا مونوتوني يعني نبينها واش كرواسونت او بيان ديكرواسونت. فوالا جيسبير هادشي راه المهم واش لايف كيبان مزيان ولا لا. المهم اللي موينه راه على قد الحال، كنتمنى انه كلشي يكون واضح. دونك كيفاش غنمونطريو ايتيدي لا مونوتوني ديال هاد لا سويت هادي؟ غنحاولوا نطبقوا لا بروميير ميثود. لا بروميير ميثود ديالنا اللي هي هادي، كنحسب اولي ان بلس ان موان اولي ان. اولي ان بلس ان موان اولي ان شحال كتساوي، وكنشوف داكشي اللي عطاتني لا السين ديالو. اشنا هي اولي ان بلس ان؟ اولي ان بلس ان هي فين ما كانت ان كنعوضها ب ان بلس ان. يعني عندي ان الفوق كندير ان بلس ان، وهاد ان ديال تحت غنعوضها ب ان بلس ان بلس هاد واحد اللي ديجا عندي كتساوي ان بلس واحد. هادي اولي ان راه هي اولي ان سور ان بلس ان كتساوي ان بلس واحد على ان بلس دو موان ان على ان زائد واحد. فوالا دونك غنحاول نوحد المقام ديال هاد الشيء. ان بلس واحد على ان بلس دو موان ان على ان بلس واحد. نحاول نوحد المقام. غندير كاع ورقة أخرى. دونك قلنا بلي لقينا اولي ان بلس ا، اولي ان بلس ا موان اولي ان لقيناها هي ان بلس واحد على ان بلس دو موان ان على ان زائد واحد. دونك غنحاول نوحد المقام. غتعطيني هي ان بلس واحد au carré موان ان فاكتور دو ان بلس دو على لو برودوي ديال هادو ان بلس دو على ان بلس واحد اللي هو ايكال هي ان كاري بلس دو زين بلس واحد موان غنشر غتعطيني ان كاري موان دو زين على هادشي اللي لتحت. هادشي اللي لتحت ما فيهش مشكل، يعني لا السيني ديال هادشي كامل هو السيني ديال الفوقانيه، لان هاد التحتانيين توجور بوزيتيف. مثلا ان ايكال زيرو ما كيكونش عندي مشكل، تعطيني جوج انسي دو سويت ان ايكال واحد توجور بوزيتيف. يعني غنشوف غير الفوقاني واش بوزيتيف و بيان نيجاتيف. ان بلس دو على ان بلس واحد شحال غيعطيني؟ غنحاول نختزل. تعطيني واحد على ان بلس واحد و ان بلس دو. فوالا كيف ما قلنا هذا اللي تحت بوزيتيف وواحد بوزيتيف، يعني هاد لو نمبر كامل واحد على هاد شي حاجه بوزيتيف، يعني هذا سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. على سوبيريور ستريكتومون ا زيرو يعني حيت الا عوضت بزيرو ان كلكو سوا ان بارتينا ان هذا توجور بوزيتيف. زيرو مثلا شحال كيعطيني واحد على جوج، واحد انسي دو سويت كيعطيني جوج فوا ثلاثة يعني واحد على ستة توجور سوبيريور ستريكتومون ا زيرو، يعني ما كيعطينيش كاع زيرو. دونك هذا لقيتو سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. دونك اشنو لقينا كو اولي ان بلس واحد موان اولي ان سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. دونك لا سويت اولي ان ديالنا اللي هي ان بارتينا ان اي ستريكتومون ستريكت كرواسونت. فوالا دونك لا سويت ديالنا اي ستريكتومون كرواسونت. دونك هذا بالنسبه لا بروميير اكزومبل. غنعطي واحد اكزومبل اخر باش تفهموا مزيان. الاساس هو اي حاجه درناها نفهموها، ماشي نديرو لا كونتيتي مثلا ديال بزاف نديرو بزاف اليوم. مي داكشي اللي درناه احسن نديرو اللي هو شي حوايج داكشي اللي درناه نفهموه. هذا هو الاساس. دونك لا دوزيام اكزومبل 2.
غنحاول نعطي واحد اكزومبل هذا سامبل، غنعطي واحد اخر اللي هو شويه الاشكاليه. هو ما عنديش لي تيدي ديالكم مثلا ديال الناس ديال البي سي جي، انا غنحاول ناخذ دي زيكزيرسيس عندكم في لي سيري ونخدموهم هنا نيت، مي ما عنديش هادشي اللي كاين. غنحاول نعطي دي زيكزومبل، هادشي اللي كنعطي راه من عندي لي سويت اللي كنعطي لي زيكزومبل اللي عندي، ممكن ندير شي ايرور ولا شي حاجه. المهم انا كنخدم بلا ديمارش اللي هي لوجيك. مثلا في لي ان كتساوي لا سوم كا ايكال واحد جوسكا ان ديال واحد ان سور كا، هي كتساوي شحال؟ اشنو هو لاصوم هذا؟ حيت لا بلوبار كيشوف هاد لاصوم هذا كيخلعو الناس ديال بي سي جي، مي ماشي شي حاجه. شنو هو لاصوم؟ هو زائد، يعني الاعداد كنعوض من واحد حتى لان، كل مره كنعوض كا بواحد، كا واحد كنعطي عاوتاني كا ايكال جوج، كا ايكال ثلاثة حتى لان. مثلا عطيت كا واحد غتعطيني واحد على واحد، يعني هي واحد زائد غنعطي واحد على جوج، عطيت كا جوج غتعطيني واحد على جوج، واحد على ثلاثة انسي دو سويت جوسكا، يعني واحد لاصوم حتى لان، يعني واحد الجامع ديال النومبر من واحد حتى لان. فوالا هذه هي في لي ان. دونك دغي قنزريسيت الحاجت، غنحاول المهم نميلونجي بين لي لونغ كو اللي انا نوري تفهم، نوري تكزن لا لونغ عرب، مي جيسبير كو غادي يفهم كلشي. غنحاول نخلط ما بين الامازيغيه و لا لونغ عرب، دي تيرم من لا لونغ فرونسي. المهم الاساس هو كلشي يفهم. دونك غنحاول كيف ما قلت نحسب نمونطري هادي، نيتيدي لا مونوتوني ديال هادي واش كرواسونت بيان دي كرواسونت. فوالا كيفاش غندير؟ نحسب لا ميم ديمارش في لي ان بلس ان موان في لي ان شحال كيساوي، واش هي السيني ديالو، واش بوزيتيف داكشي اللي لقيت واش بوزيتيف سوبيريور ايكال او بيان انفيريور ايكال. فوالا هادشي اللي خصنا نعرفو. ولكن افون دو كالكولي سا، قبل هاد نحسبها، دونك قبل ما نحسبو في لي ان بلس ان موان في لي ان، غنحاول نعطي ليكسبرسيو ديال في لي ان بلس ا. شنو هي في لي ان بلس واحد؟ شنو هي في لي ان بلس واحد؟ يعني عوض لا سوم تمشي من واحد حتى لان، غنديوها من واحد حتى لان بلس ان. فوالا هادشي في لي ان بلس ا. دونك غتعطيني هي لا سوم من كا ايكال واحد حتى لان بلس واحد ديال ان سور كا، يعني اش كتساوي؟ لا ميم شوز كتساوي واحد، كنعوض من واحد حتى لان بلس واحد زائد واحد على جوج جوسكا ان سور ان بلس واحد. ولكن افون قبل نوصل ان بلس ان عندي واحد لو تيرم قبل ان بلس ان كاينه ان، حيت كنخدمو هنا في لي نومبر اونتيير، سيتادير ميمكنش ناخد مثلا فيرغول، كناخد واحد زيرو واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة ستة انسي دو سويت. دونك ملي كنوصل ان كتجي موراها ان بلس ان، دونك قبل ان بلس ان كاينه ان سور ان، يعني بلس ان سور ان، دونك هادو حتى الان سور ان بلس ان. فوالا ليكسبرسيو ديال في لي ان بلس ان. الوغ جو باس مانتونو غندوز نحسب في لي ان بلس ان، يعني قد حاسبها دغيا في لي ان بلس ان موان في لي ان شحال غادي تساوي. غنحسب في لي ان بلس ان موان في لي ان شحال كتساوي، غنعوض في لي ان بلس ان بليكسبرسيون ديالها واحد زائد واحد على جوج زائد جوسكا ان سور ان زائد واحد على ان زائد واحد. هادي هي ليكسبرسيون ديال في لي ان بلس ناقص ديال في لي ان اونتر بارونتيز واحد زائد واحد على جوج انسي دو سويت حتى ان سور ان. فوالا دونك جيسبير هادشي كيبان مزيان ولا ما كيبانش. المهم المهم هما هادو. الوغ غنحاول نحسب، غنختزل هاد الناقص هادي غتدخل لهنا غتعطيني هادشي كامل موان ديال هادو. دونك واحد غتمشي مع واحد ناقص واحد غتمشي، واحد على جوج، واحد على ثلاثة غتمشي مع واحد، واحد على ثلاثة كاينه هنا. فوالا هادشي كامل غيمشي واحد على ان غيمشي مع واحد على ان، اش غيبقى لي؟ غتبقى ان سور ان بلس ان، حيت هنا ما عنديش ان سور ان بلس ان، دونك غتعطيني واحد على ان زائد واحد. فوالا كيل كو سوا ان ابارتيان ان. دونك اشنو لقيت؟ لقيت كي دونك
في لي ان بلس ان موان في لي ان إيكالا واحد على ان بلس ان، وفي غن كو في لي ان زائد واحد ناقص في لي ان تساوي واحد على ان زائد واحد. دونك غنحاول نشوف دابا لا السيني ديال هادي كيفاش دايره، كو سوا ان ابارتينا ان، هادي كيفاش دايره واحد على ان زائد واحد، هادي توجور سوبيريور ستريكتومون زيرو. علاش؟ كيفاش دايره هادي؟ حيت بور ان ايكالا زيرو مثلا واحد، بور ان ايكالا واحد غتعطيني واحد على جوج، بور ان ايكالا دو غتعطيني واحد على ثلاثة، ان ايكالا ثلاثة واحد على ربعة، انسي دو سويت توجور هادي بوزيتيف، دونك سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. دونك لقيت كي في لي ان بلس واحد موان في لي ان سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. فوالا، يعني دابري كيسكو بريزيد داكشي اللي داز، داكشي اللي شفنا قبيله، الا لقينا لا سويت في لي ان بلس ا موان في لي ان سوبيريور ستريكتومون زيرو، كنقولو بلي لا سويت ستريكتومون كرواسونت. دونك لا سويت تي ستريكتومون كرواسونت. فوالا، دونك هاد لا سويت ديالنا في لي ستريكتومون كرواسونت. هادو زيكزومبل سامبل، نقدروا نعطيو دي زيكزومبل اخرين، مي هادشي غنخدمو به في لي زيكزيرسيس اللي جايين. دونك غير هنا باش نفهمو لا نوسيون ديال كيسكو سافو دير ان سويت مونوتون، ستادير كرواسونت و دي كرواسونت، نفهموها مزيان باش ندوزو الحوايج اخرين اللي هما لا كونفيرجونس، كيسكو سافو دير ان سويت ماجوري ان سويت مينوري. الهدف ديالنا في هادشي كامل علاش كندرسو لا مونوتوني دان سويت، باش نعرفو واش كونفيرج. حيت غيجي مثلا نهار القدام غنشوفوا بلي واحد لا سويت مثلا الا كانت كونفيرج، الا كانت ماجوري كرواسونت ماجوري راه كونفيرج، تو سويت دي كرواسونت مينوري يكونفيرج. دونك هادشي ما غنهضرش عليه حتى نوصلو، وغنحاول نديطايي داكشي. دونك هادشي اللي غندير، دونك غنهضر دابا على جوسبير كو هادشي اللي شرحت دابا يكون باين. غندوز على كيسكو سافو دير ان سويت ماجوري. سويت ماجوري سيتادير امتى كنقول واحد لا سويت ماجوري؟ اون سويت où les in n'appartient à in i majoré si il existe n positif tel que le in inférieur ou égal à m quel que soit in appartient à n. شنو هو ماجوري؟ يعني كاين واحد ام بوزيتيف كيلكو هاد لا سويت هادي انفيريور ام، يعني ما غتفوتش داك لو نومبر. يعني كان واحد لو نومبر كيحدها من الفوق، يعني كيلكو سوا ان ابارتيان ان، مثلا حسبت اولي زيرو لقيتو واحد، مثلا حسبت اولي واحد لقيتو واحد على جوج، واحد على ثلاثة، يعني هادي توجور كتكون مثلا انفيريور او يقرا انفيريور يقرا واحد، يعني توجور راه انفيريور ما كتفوتش واحد، يعني الحد ديالها هو واحد. فوالا، يعني واحد لا سويت كتكون ماجوري الا كاين واحد ام بوزيتيف تلك او لي ان انفيريور يقرا ام، يعني هذيك لا سويت ديالنا تكون انفيريور يقرا ام. وغنشوفوا كيفاش غنحاولوا كيفاش لي زاستوس باش نبين واحد لا سويت ماجوري بار واحد لو نومبر، وكيفاش كتكون كنمونطريو بلي مينوري بار واحد لو نومبر. هادو هما لي زاستوس. هادشي لي نوسيون غير حاول تفهم تعرف النوسيون مثلا ديال سويت ماجوري، هو خصني نبينها انفيريور يقرا واحد لو نومبر. من هنا لقدام غنبينو كيفاش لي زاستوس باش نبين واحد لا سويت ماجوري. دونك لا سويت ماجوري هي هادي، لا سويت مينوري هي العكس، هادي كتكون انفيريور يقرا ان، مينوري خص تكون سوبيريور واحد لو نومبر. مينوري واحد لا سويت او لي ان il n'appartient à ان اي مينوري si il existe واحد لو نومبر m positif tel que ou les in
تكون سوبيريور او ايكال هاد لو نومبر هذا، يعني كبير على هاد لو نومبر كيلكو سوا ان، يعني اي ان ابارتينا ان خديتو كنلقى هذا سوبيريور ايكال اي، مثلا او زيرو سوبيريور ام، ولي واحد ولي دو ولي تروا ولي كات جوسكا، المهم تكون سوبيريور واحد لو نومبر ام. هنا كنهضروا على لا سويت مينوري. دونك كان عندنا لا نوسيون ديال لا سويت ماجوري et la suite minorée. مي كومون نمونطري هادشي، كومون نمونطري واحد لا سويت مثلا اي ماجوري بار واحد لو نومبر او بيان اي مينوري بار واحد لو نومبر كيلكونك ام يكون بوزيتيف. دونك هاد ام ماشي بالضرورة يكون بوزيتيف، اما بارتينا ار كيلكونك. مثلا نقدر نلقى مثلا واحد لا سويت سوبيريور ا موان زان سوبيريور ا موان، دونك جي في ان فوت ici. المهم سمحوا لي، اما بارتينا ار يكون عدد حقيقي، يعني يقدر تكون موان زان، تكون ان، تكون دو، تكون موان تروا، المهم يكون واحد لو نومبر غيال ار ابارتينا ار. دونك غنحاول نعطي واحد ليكزومبل، مثلا هذاك اللي درنا نيت، مثلا ليكزومبل نبينوها واش ماجوري او بيان مينوري. مثلا ليكزومبل ديالنا مثلا اللي عطينا قبيله، ولي ان كتساوي ان على ان زائد واحد، هادي واش ماجوري او بيان مينوري كيلكو سوا ان ابارتينا ان. كيفاش غندير مثلا في هذه الحاله كنشوف بلي ان كيفاش داير بالنسبه لان زائد واحد، ان انفيريور ستريكتومون ان بلس واحد كيلكو سوا ان ابارتينا ان. فوالا كيلكو سوا ان، حيت اي نومبر خديته مثلا زيرو توجور نعوض ان بزيرو كنلقى زيرو انفيريور واحد، نعوض ان بواحد، واحد انفيريور دو، انسي دو سويت. فوالا دونك اش كيعطينا هادشي، غنقسم على ان زائد واحد بويسك بوزيتيف، غنديرو ضربه نقسم عليه ان على ان زائد واحد. كيفاش غيكون انفيريور واحد. فوالا دونك اشنو هي هادي، ان على ان زائد واحد هي لا سويت، يعني اولي ان انفيريور واحد كيلكو سوا ان ابارتينا ان. يعني لقيت لا سويت ديالي راه انفيريور واحد كيلكو سوا ان ابارتينا ان. يعني اش كنستنتجو هادي في هاد الحاله هادي، كنستنتجو بلي لا سويت ديالنا اي ماجوري بار واحد، كنقولوا بلي يعني ام ديالنا هو واحد، يعني ماجوري بار واحد. فوالا هذا اكزومبل. غنحاول نعطي اكزومبل ديال واحد ليكزومبل بريزيدون نيت ديالنا نخدموا عليه حتى هو، نشوفوا كيفاش داير، واش كرواسونت او بيان دي كرواسونت. اكزومبل 2 اللي هو في لي ان اللي درنا هي لا سوم كا ايكال واحد جوسكا ان ديال واحد على كا. يعني هنا لا بلوبار غيشوف بلي هذا فيه بروبليم صعيب شويه ولا كذا، مي خص غير تعرف اشنو بغيتي تبين. يعني اشنو بغيت نبين، خصني مونطري كو اللي اكزيست واحد ام غيال، اما واش كاين واحد ام تلك هاد لا سوم ديالي في لي ان واش انفيريور واحد ام او بيان سوبيريور واحد ام، يعني واش ماجوري او بيان مينوري. الا عندي في لي ان محصوره ما بين جوج الاعداد ام و ام، ام كبيره و ام صغيره، مثلا كنقول بلي لا سويت في لي ان نابارتين ان بورني، يعني بورني يعني مينوري في نفس الوقت وماجوري، ماجوري ومينوري في نفس الوقت. حنا اللي كيهمنا هو كيفاش غنبينو انها ماجوري ومينوري. فوالا لي زاستوس اللي غنخدمو. بار اكزومبل هاد ليكزومبل هذا، يعني نقدر ندير واحد الحاجه مي هاد لي سويت هادي با ماجوري ني ماجوري ني مينوري جو بونس. كار الا مثلا اضطرنا درنا التاطير ديال كا فين كيمشي من واحد حتى لان، كا محصور ما بين واحد و ان، دونك كا دونك بوزيتيف، دونك غنديرو لانفيرس ان سور كا
نحاول نخرج هذه اللي هنا ان سور كا غتكون اش محصوره بين ان سور ان واحد على واحد اللي هي واحد. واش غندير؟ دونك غندير هذه، نحاول ندخل لاصوم هنا ولاصوم هنا. دونك غندخل هاد لاصوم هذا من كا ايكال واحد جوسكا ان، غندخلو هنا وغندخلو هنا وغندخلو هنا. دونك لاصوم كا ايكال واحد جوسكا ان ديال ان سور كا محصورة ما بين، غندخل لاصوم حتى هنا كا ايكال واحد جوسكا ان ديال واحد. هنا مي كيتعلقش بكا، يعني ما عندناش لو نومبر كا. يعني هاد لاصوم هذا غنحاول ندير، غنشرح لكم كيفاش. المهم هادي لاصوم كا ايكال واحد جوسكا ان ديال واحد على ان، حيت هنا اش كيتغير كا، كاين اللي كيتبدل، ولكن هنا ما كيتعلقش بكا. دونك بحال جمعت واحد الحاجه كونستونت ان مره، ان حتى من واحد حتى لان. شنو هو لاصوم؟ توجور كندير لا ديغنييغ تيرم مولا بروميير زائد واحد، كندير لا ديغنييغ مولا بروميير زائد واحد، يعني غتعطيني ان موان زان ان ناقص واحد زائد واحد. فوا هاد لو نومبر هذا حيت كونستونت ما كيتعلقش بكا، لو كان كيتعلق بكا راه حاجه اخرى. دونك هنا وهذه هي لا سويت ديالنا في لي ان محصور ما بين هذه لا الصوم حتى هو ما كيتعلقش بكا، يعني غيعطينا واحد فوا كيف ما درت في لو كوتي الاخرى ان موان زان زائد واحد، يعني كندير لو ديغنيير موان لو بروميير زائد واحد. دونك اش غنلقى؟ كنلقى في لي ان محصور ما بين ان موان زان زائد واحد هي ان سور ان غتعطينا واحد، فوالا. وهنا غتعطينا ان، ولكن هنا اش كنلاحظوا؟ هذا راه ماشي، خصنا نلقاو كو لا سويت كو لو نومبر ريال اي مابارتيان ار، يعني واحد جوج ثلاثة، ماشي ما نلقاوهش اون فونكسيون دو ان. دونك هنا ني با ماجوري ولكن مينوري بار واحد، يعني لقينا في لي ان سوبيريور او ايكال واحد و انفيريور ان، يعني راه مينوري مي ني با ماجوري. دونك في لي ان appartient à n اي مينوري بار واحد، ام ايكال واحد، فوالا. دونك لا سويت ديالنا مينوري. دونك جيسبير كو فهمتوا مزيان كيفاش كدير لي زاستوس ديال نبين واحد لا سويت كروا سميتو لا سويت ماجوري مينوري. هذا غير اكزومبل سامبل نقدروا نطبقوه على دي زيكزومبل اخرين. الاساس في هاد لي سويت هادو اللي كيتعلقوا بلاصون هو نحاول توجور نخدم على نأطر التأطير ديال كا ونخلصهم في كل جهه. دونك نقدر نعطي اكزومبل اخر سامبل، اكزومبل مثلا اكزومبل 3 واحد لا سويت دي كرواسون. نشوفوا شي سويت مثلا سي با اكزومبل مثلا بو في ان كتساوي par exemple n plus 1 sur n plus 3 quel que soit n appartient à n. لا ميم ديمارش. كنقارن المقام البسط والمقام، شكون اللي كبير؟ عندنا n plus 3 supérieur strictement à n plus 1 quel que soit n appartient à n. صافي كنقسم على n plus 3 حيت بوزيتيف غتعطينا n plus 1 على n plus 3 انفيريور à 1. هي لا سويت ديالنا دوبل في ان، يعني دوبل في ان يماجوري بار واحد. راه اكزومبل اخر مثلا زيد ان كتساوي ان بلس بلس 2 على ان كلكو سوا ان ابارتينا ان، يعني لا ميم شوز لا ميم شوز. كنقارن ان بلس 2 راه كيفاش دايره مع ان، راه سوبيريور ان. دونك ان بلس 2 سور ان كيفاش دايره، يعني سوبيريور واحد. هذه هي زيد ان، يعني راه زيد ان سوبيريور واحد. دونك راه مينوري باغ واحد، فوالا.
دونك توجور نحاول نبين واش اكزيست واحد ام تلك او لي ان سوبيريور ا ام او بيان انفيريور ا ام. الا لقيتها سوبيريور هذاك لو نومبر او لي ان سوبيريور ا ام، الا لقيت او لي ان سوبيريور ا ام راه كنقول مينوري. الا لقيت او لي ان انفيريور يكرا ال كنقول ماجوري. فوالا. الا لقيت او لي ان ديالي محصوره ما بين جوج اعداد ام، بتيت ام غران ام يكتبني في غنمشي كتعطيني كنقول بلي لا سويت بورني. فوالا. هذا بالنسبه لسويت ماجوري اي سويت مينوري. دونك اشنو صلحنا هادشي ديال اللي خدمنا دابا الى حد الان ديال ان سويت كرواسونت، ان سويت ديكرواسونت، ان سويت ماجوري، ان سويت مينوري. اشنو هي لاش صلحنا؟ دونك هنا غنهضروا على لا كونفيرجونس، يعني كيفاش غنخدموا ان سويت كرواسونت يا ان سويت ماجوري باش نبينوا ان سويت بلي كونفيرج. دونك هنا غنهضروا لا كونفيرجونس دان سويت، ان سويت لا كونفيرجونس. فوالا. غنهضروا على لا كونفيرجونس. دونك لا بروميير شوز خصنا نعرفوها هو ان توت سويت، اي سويت توت سويت كرواسونت، نعقلو مزيان كرواسونت. شنو هي كرواسونت؟ يعني او لي ان بلس ام 1 او لي ان بوزيتيف. كرواسونت اي تكون كرواسونت اي ماجوري. شنو هي ماجوري؟ يعني تكون او لي ان انفيريور واحد للنمبر ام كيلكو سوا ان. دونك اي سويت كرواسونت زائد ماجوري راها كونفيرج. يعني شنو هي كونفيرج؟ يعني عندها الليميت، يعني الليميت ديال او لي ان تساوي واحد للنمبر ال ابارتيان ار، يعني تساوي واحد عدد حقيقي، تساوي واحد موان زان زيرو ان دو تخوا ان سي دو سويت. يعني ما غاديش البلوس انفيني، يعني عندها نهايه. فوالا بهذا المفهوم هذا ديال افونغارا. دونك هذا بالنسبه لتوت سويت كرواسونت ماجوري راها كونفيرجونت. يعني راه دونك اون فوا كيعطيك لا كيسيون مثلا مونطري كو او لي اني كونفيرجون، دونك خصني نبينها كرواسونت ماجوري باش تعطيني كونفيرج. ملي كنعرفها بلي كونفيرج كنحسب لا ليميت ديالها، او بيان غنحسبوا، او بيان كتحسب لا ليميت ديالها اوتوماتيكمون. كاينين شي مرات كتحسب على حسب دي كيسيون. كيكون مثلا دي كيسيون اللي هما متسلسلين مونطري كو لي اني كرواسونت، مونطري كو لي اني ماجوري، عاد كيقول لك مثلا ديدوير كو لي اني كونفيرجون. هنا كتتبع هاد لي ديتاي هادو غتوصل لا ريزولطا. دونك لا دوزيام شوز هو ان تو تسويت دي كرواسونت زائد دي كرواسونت، دي كرواسونت يعني او لي ان بلس ام 1 او لي ان انفيريور ا زيرو، زائد مينوري راها حتى هي كونفيرج. يعني جوج حوايج كيتجمعوا بيناتهم هما اش غنحاول نديرهم هنا. يعني الا كانت كرواسونت، فوالا. دونك اون فوا كانت كرواسونت، اون فوا بينت بلي لا سويت كرواسونت، خصني اوتوماتيكمون نبينها بلي ماجوري. هادشي باش يعطيني بلي او لي ان نابارتيان ان بلي هي كونفيرج، يعني عندها ليميت اللي هي واحد لا ليميت الا بارتيان ار. دونك توجور كرواسونت كتمشي مع ماجوري. الا كانت دي كرواسونت خصني نمونطريها بلي مينوري بار واحد لو نومبر، يعني مينوري راه سوبيريور واحد لو نومبر. يعني دي كرواسونت مينوري يعني راه عندها نهايه. دي كرواسونت مينوري يعني عندها واحد ليميت ال. فوالا. دونك هادشي كيعطينا حتى بلي او لي ان راه كونفيرج. فوالا. دونك دي كرواسونت مينوري كتعطينا كونفيرج،
يعني كرواسونت ماجوري، كرواسونت كتكون مع ماجوري، ودي كرواسونت كتجمع مع مينوري. دونك اون فوا بينتها بلي دي كرواسونت خصني نبينها بلي مينوري. فوالا. نقدر تكون دي سويت اللي هما كرواسونت، تكون كرواسونت ولكن ماشي ماجوري. بار اكزومبل هذيك ليكزومبل اللي عطينا قبيله، ولي اي نيكالا لا سوم ديال 1 سور كا، هذا بيناها بلي كرواسونت، بيناها كرواسونت ولكن لقيناها بلي ني با ماجوري. يعني ما كاينش شي عدد اللي كيحدها من الفوق. يعني ولي ان ماشي انفيريور واحد للنومبر ام، يعني كلكو سوا ان. دونك هذه كنقول لها سويت ديفيرج. الا كانت ني با كونفيرجونت كنقول لها بلي ديفيرج، يعني غا ديال بلس انفيني لا ليميت لوrsque ان تنفير بلس انفيني ديال ولي ان تساوي بلس انفيني، او بيان ما عندهاش ليميت، يعني ما كايناش ليميت ديالها، يعني نيكزيست با. كاينين لي سويت اللي هما ما عندهمش ليميت. بار اكزومبل موان زانوس ان ولي ان يقرا موان زانوس ان ما عندهاش لا ليميت. حيت علاش؟ حيت كيقول لك لا سويت سي ولي ان كونفيرج فير ال، الوغ لي سويت ديالها هاد لا سويت، لي سويت شنو هما لي سويت اكستري. مثلا ملي كنعوض ان بدو زين، ملي كنعوض بدو زين بلس ان انسي دي سويت، خصني نلقى نفس الليميت خصني نلقاها. كيقول لك سي اولي ان كونفيرج فير ال، الوغ تو لي سويت ديالها سويت كونفيرج حتى هما فيغ ال، فيغ لا ميم نومبر ال. دونك اون فوا لقيت واحد لا سويت دو سويت ديالها كونفيرج فير لا ليميت دي ليميت ديفيرون، حيت لا ليميت راه توجور اونيك. ما يمكنش نحسبوا مثلا واحد لي ليميت اولي ان، ليميت ديال واحد لا سويت اولي ان لوrsque ان تنفير بلس انفيني نلقاوها ال، ونشويه نحسبوها عاوتاني نلقاها كتساوي واحد ال بريم ديفيرون دو ال. ما يمكنش لونيسيتي ديال لا ليميت. ما بغيتش ندخل في لي ديتاي ديال لا ديمونستراسيون ديال ليكزيستونس وهادشي، كنعطي داكشي اللي مهم. لا ليميت اونيك. دونك ملي كتكون عندنا لا ليميت ديال واحد لا سويت راه اونيك، يعني هي اللي كاينه. ما يمكنش نلقاو واحد بلي كونفيرج بواحد ال ديفيرون ديال الاولانيه. دونك ال ديفيرون دو ال بريم ما يمكنش، يعني خصنا نلقاو كنهضروا هنا على لونيسيتي. دونك مثلا ولي ان يقرا موان مسكين. علاش ديفيرج؟ حيت ما عندهاش ليميت. بوركوا؟ حيت الا لقيت مثلا بور ان بيغ، يعني الا كان ان بيغ سيتادير اش كيتسمى بالعربيه بيغ كومون سابيل المرض زوجي. يعني ملي كنعوض مثلا بعدد زوجي هنا مثلا 0 2 4 انسي دي سويت كتعطيني يولي ان تساوي واحد، يعني كونفيرج هاد السويت هادي كونفيرج فير واحد، حيت هاديك سويت ستاسيونير كتعطيني واحد. لا ليميت ديالها لوغس كان تونفير بلس انفيني كتعطيني واحد. ولكن الا عوضت مثلا بواحد نومبر امبير، هاد السويت الاولى هي ان يقرا دو كا، يعني كتكتب سو لا فورم ديال دو كا. الا كانت امبير ستادير مثلا واحد 3 انسي دي سويت كتعطيني اولي ان تساوي موان زان، يعني لوغس كان تونفير بلس انفيني هادي كونفيرج فير موان زان. اي موان زان ديفيرون دو واحد، يعني لقيت جوج سويت دي كونفيرج فير دي ليميت ديفيرون. يعني كنقول هنا بلي هادي راها ديفيرج، يعني راه كاينين دي سويت اللي هما ما عندهمش ليميت. دونك اون جينيرال لا ديفيرجونس ملي كنقول واحد لا سويت ديفيرج، اما لا ليميت ديالها لوغسك ان تونفير بلس انفيني ديال اولي ان تساوي بلس انفيني، ou bien n'admet pas de limite. فوالا. هذا اكزومبل ديال واحد لا سويت اللي هو ما عندهاش ليميت. كيف ما قلنا هنا اولي ان ديال لا سوم ديال ان سور كا هي كرواسونت ولكن ني با ماجوري، بويسك كرواسونت وما عندهاش لو ماجورون ديالها اللي كيحدها من الفوق، يعني راه ما عندهاش ليميت.
يعني هي ديفيرج. وكاينين 18 مثلا، واخا لقيناها مينوري ولكن ما صلح لناش مينوري حيت هي كرواسونت. لو كان امتى غتصلح لنا مينوري؟ لو كانت دي كرواسونت مينوري، هنا كنهضروا على كونفيرجنس. ولكن هنا لقينا بروبليم بلي لقيناها كرواسونت يني با ماجوري، دونك كنقولوا بلي ديفيرج. هذا بالنسبه هضرنا سويت كرواسونت، سويت دي كرواسونت، سويت ماجوري، سويت مينوري، سويت بورني. دونك وهضرنا على امتى كتكون لا سويت كونفيرج. الوغ غنشوف شي اكزرسيس اللي هو سامبل فيه كومون مونطري كان سويت كونفيرج. فوالا نخدموا هادشي اللي قرينا دابا. اسمحوا لي واحد 2 مينوت ولا 1 مينوت. شوف شي اكزرسيس اللي هو سامبل، ما كنبغيش نعطي دي اكزرسيس اللي هما ديفيسيل هكذا باش نفهموا. الاساس هو نفهموا، ماشي الاساس هو نعقدوا الامور. الوغ مكسكوز معرفتش فين حطيت واحد ليكزارسيس بغيت نديرو مي بلي مشكل ما عرفتش فين حطيت ليكزارسيس. الوغ نحاول نقلب مزيان الا لقيتو. دونك ما ناخدش ليكزارسيس مي غنعطي اكزارسيس من عندي. فوالا هو ليكزارسيس اللي بغيت كنقلب عليه. دونك ليكزارسيس اللي عندنا هنا غنحاول اكزارسيس اللي هو غنخدمو فيه مونطري كي لا سويت واش مونوطون. مونطري كي لا سويت مونوطون سيتادير واش كرواسون دو بيان دي كرواسون. وغنحسبو غنأطرو لا ليميت ديالها كيفاش دايره، واش محصوره ما بين دو نومبر واش بورني و بيان. الو نخدمو على واحد ليكزومبل اللي هو سامبل. المهم ما فيهش بزاف. الوغ غندير جديده. لا بروميير اكزرسيس فهادشي اللي شفنا دابا اكزرسيس نيميرو 1. دونك le premier exercice pour une appartenant à une étoile. Pour une appartenant à une étoile, on pose E de n تساوي 1 على n فاكتوريال زائد لا somme k égale à 0 jusqu'à n ندير 1 على k فاكتوريال. Voilà. La question de montrer que la suite E de n est monotone. La première question montre que la suite E de n est monotone. هي مونوطون. شنو هي مونوطون؟ سيتادير واش كرواسونت بيان زي كرواسونت. فوالا كيفاش كنديرو؟ كيف ما قلت في الاول كنحسب او لي ان بلس 1 موان او لي ان شحال كتساوي. بروميير شوز غندير خصني نحسب او لي ان بلس 1 شحال كتساوي بعدا. او لي ان بلس 1 كيف ما قلت في الاول فين ما كان ان كنعوضو ب ان بلس 1. يعني في لاسويت ديالي فين ما كان ان كنعوضو ب ان بلس 1. يعني كتعطيني 1 على ان زائد 1 فاكتوريال. عوضت ان ب ان زائد 1 زائد لا somme k égale à 0 jusqu'à n زائد 1 ديال
واحد على ك فاكتوريال، يعني فين ما كان ان كنعوضو ب ان بلس واحد. فوالا غنحاول دابا ندير اولي ان زائد واحد ناقص اولي ان، ونحسبو شحال غيعطيني باش نشوف لا السين ديالو واش بوزيتيف و بيان نيجاتيف باش نعرف. يعني كيساوي ان سور ان بلس ان فاكتوريال زائد هاد لاصوم هذا من زيرو حتى ل ان زائد واحد. هذا ليكسبريسيون ديال ان اولي ان بلس ان سور ك فاكتوريال. فوالا ناقص هذا غنديرو اونتر بارونتيز باش تبان، وندير ليكسبريسيون ديال اولي ان اونتر بارونتيز حتى هو و ان سور ان فاكتوريال زائد لا سوم ك ايكال زيرو جوسكا ان ديال ان سور ك فاكتوريال. فوالا غنحاول نديفلوبي هادشي باش تبان ليكسبريسيون. دونك غتعطيني ان سور ان بلس ان فاكتوريال. غنحاول نرد هاد ان سور ان فاكتوريال لهنا لهاد الجهه باش اللي فيهم لا سوم بوحدهم والاخرين بوحدهم. لا سوم زائد لا سوم ك ايكال زيرو جوسكا ان زائد واحد. لا سوم عارفين كيفاش كتحسبوا، يعني من زيرو حتى ل ان زائد واحد، كنعوض كامل من زيرو حتى ل ان زائد واحد. ان سور ك فاكتوريال ناقص لا سوم ك ايكال زيرو جوسكا ان ندير واحد على ك فاكتوريال. فوالا دونك هذا ما عندي فيه مشكل، غنحاول نوحد المقام وهذا غنحاول نديفلوبي. شحال غيعطيني هذا؟ اشنو هو ان فاكتوريال بعدا؟ قلنا ان بلس ان فاكتوريال هو اش؟ هو لو برودوي ديال لي نومبر من ان بلس واحد وانت غادي كتهبط ان بلس واحد ان موان زان انسي دو سويت. هي كيساوي ان زائد واحد فوا ان موان زان انسي دو سويت حتى لزيرو فاكتوريال اللي هو زيرو فاكتوريال توجور باغ كونفونسيون ايكال واحد فوا واحد. هذا هي ان بلس ان فاكتوريال. ولا ميم شوز ان فاكتوريال راه باينه حتى هي ان فوا ان موان زان انت غادي كتهبط فوا جوسكا حتى لواحد فوا واحد. دونك اش غتعطيني؟ اولي ان بلس ان موان اولي ان. الى خدمت هادشي اللي قلت دابا غتعطيني واحد على ان زائد واحد ياك. هادشي كامل ان زائد واحد فوا ان موان زان جوسكا واحد. هادشي كامل راه ان فاكتوريال. هذا هو ان فاكتوريال، حيت ان فاكتوريال حتى هو ان فوا ان موان زان انسي دو سويت، يعني هذا يعطيني فوا ان فاكتوريال. خليت هادشي باش نحاول نعوض هو بسميتو بان فاكتوريال ولا ان بلس ان فاكتوريال على حساب داكشي اللي غينفعني على ان سور ان فاكتوريال. المهم غنخليها هكذا حتى التالي حتى نحسب هاد لاصوم نشوف باش غنعمل. زائد هاد لاصوم من زيرو حتى ل ان بلس ان شحال غيعطيني؟ غنحاول نديرو هي واحد على زيرو فاكتوريال كيف ما قلت هو شحال؟ هو غيعطيني واحد، حيت زيرو فاكتوريال هي واحد. واحد زائد انسي دو سويت حتى ان سور ان بلس ان فاكتوريال. فوالا هذا بالنسبه لا بروميير سوم ناقص لا دوزيام سوم اللي هي شحال غتعطينا حتى هي؟ ناقص واحد زائد جوسكا واحد على ان. فوالا هنا واحد على ان فاكتوريال. هنا قبل ان بلس ان كاينه واحد على ان فاكتوريال حتى هي. فوالا وغنختزل غتعطينا واحد على ان بلس ان اللي غنخليها حتى التالي نشوف ناقص واحد على ان فاكتوريال زائد غتمشي واحد مع واحد انسي دو سويت غتمشي ان سور ان فاكتوريال غتبقى لنا هاد لو تيرم هذا. فوالا زائد ان سور ان بلس واحد فاكتوريال. دونك هاد لا سوم هذا ناقص هذا عطانا واحد على ان زائد واحد فاكتوريال. دونك اش غندير؟ غنحاول نوحد المقام ديالي ونشوف. دونك اش غندير؟ كتساوي نحاول نوحد المقام هنا. عندي هنا ان بلس ان نردو كيف ما كان بعدا باش تبان ليا لي دي بلس ان فاكتوريال ناقص زائد نرد هذا لعندو باش يبان ان سور ان بلس واحد فاكتوريال ناقص واحد على ان فاكتوريال.
خصني دابا غير هنا باش نوحد المقام باش يعطيني، باش نشوف يعطيني شي حاجه اللي هي باينه الاشاره ديالو واش بوزيتيف وبيان نيجاتيف. دونك غنحاول هنا نبسط، غتعطيني الى هنا عندي ان بلس ان فاكتوريال، ان بلس ان فاكتوريال. فين عندي المشكل هنا؟ واحد مقام موحد، يعني عندي هنا ان فاكتوريال، يعني خصني نضرب غير هنا في ان بلس ان ونضرب الفوق في ان بلس ان باش يكون عندي مقام موحد. فوالا دونك كتساوي، حيت خصني نلقى هنا ان بلس ان فاكتوريال. وشنو هي ان بلس ان فاكتوريال؟ كيف ما قلت قبيله كتساوي ان بلس ان فوا ان فاكتوريال. يعني باش نحصلها على ان بلس ان فاكتوريال خصني نضرب فوا ان بلس ان. دونك كتعطيني هذه غنخليها زائد واحد على ان بلس ان فاكتوريال ناقص ضربت هنا لتحت في ان بلس ان فوا ان بلس ان، غنضرب الفوق فوا ان بلس ان ناقص ان بلس واحد على ان زائد واحد فاكتوريال. كنتمنى ان هادشي باين زعما، حيت راه لي ماتيريال راه غير كنديبانيو بزز باش لقينا الريزو في هاد المغرب هذا. دونك كتعطينا واحد زائد واحد ناقص ان زائد واحد على المقام الموحد ان بلس ان فاكتوريال. دونك شحال غتعطينا هادي؟ غتعطينا هي جوج، ياك جوج موال ان بلس واحد على ان بلس واحد فاكتوريال، اللي هي غتعطينا واحد موال ان على ان زائد واحد فاكتوريال. كيفاش دايره دابا هادي؟ هادي لقينا واحد موال ان، غنشوفو دابا كيفاش دايره. سا ديبون ان، حيت ان بارتينا ان واش كتعطيني نيجاتيف واش كتعطيني بوزيتيف انسي دو سويت. هادي كيلكو سوا ان شحال كتعطيني، كيلكو سوا ان بارتينا ان ايطوال باغ اكزومبل. الا عطيت ان واحد عطيني زيرو، عطيت ان جوج غتعطيني واحد موان دو هي موان زان. هاد التحتانيه راه بوزيتيف توجور، فوالا توجور غتعطيني نيجاتيف، يعني هذا راه انفيريور او يكال زيرو. دونك اش اشنو لقيت؟ لقيت كو او لي ان، لقيت كو او لي ان بلس واحد ناقص او لي ان، لقيت بلي انفيريور او يكال زيرو. حيت راه ملي كنعوض ان بواحد كيعطيني زيرو، داكشي علاش درت او يكال. فوالا يعني اشنو دونك داكشي اللي شفنا قبل بلي كانت او لي ان بلس ام موان او لي ان انفيريور يكال زيرو، كنقولوا بلي دي كرواسونت. الوغ دونك او لي ان appartient à n et décroissante. décroissante فوالا. دونك لقيت لا سويت ديالي décroissante. غن لا دوزيام كيستيون اللي طرح لنا هو نمونطري كو هاد لا سويت هادي واش محصور ما بين، واش لا ليميت ديال هاد لا سويت محصور ما بين مونطرون كو ليميت دو او لي ان محصور ما بين، باسكو نطون بلس محصور ما بين جوج و ثلاثة. واش هاد السويت هادي محصوره ما بين جوج و ثلاثة؟ كيفاش غنديرو؟ كيف ما قلت قبيله غنديرو تأطير. عندنا او لي ان خصنا نأطروها، عاد ندوزو لا ليميت قلنا اشنا هي لا سويت ديالنا. او لي ان كتساوي واحد على ان فاكتوريال زائد هاد لاصوم هذا من ك ايكال زيرو جوسكا ان ديال واحد على ك فاكتوريال. فوالا دونك خصنا نبينوها نأطرو هادي واش غتخرج لنا بالتأطير. عندنا نديرو ك محصور ما بين اش و اش، محصور ما بين زيرو و ان، ياك دونك ك فاكتوريال. دونك ك فاكتوريال محصور ما بين واحد و فاكتوريال. دونك l'inverse
كفاكتوريال محصور ما بين واحد و ان سور ان فاكتوريال. واش غيخرج هادشي ولا لا؟ دونك الا دخلت لا الصوم غتعطيني الوغ واش غتعطينا شي حاجه ولا لا؟ نو. دونك خصني نبين نو سا مارش با هاد لا ميثود. غنحاول ندير لا ميثود اخرى ومن بعدا نبينو هاد الجهه هاد ندوزو للجهه الاخرى قلنا ولي ان كيفاش دايره هي ان سور ان بلس ان سور ان فاكتوريال زائد واحد لا سوم يعني ك ايكال زيرو جوسكا ان ديال ان سور ك فاكتوريال. هاد اولي ان هادي راه سوبيريور هاد لا سوم هذا سوبيريور هذا ك ايكال واحد جوسكا ان ديال واحد على ك فاكتوريال حيت هذا بوزيتيف. واحد الحاجه زدتها شي حاجه بوزيتيف راه اوتوماتيكمون غتكون سوبيريور هادي. الا زدت لها شي حاجه بوزيتيف غتكون سوبيريور هاد لا سوم هادي نيت. دونك وهذا الصوم من زيرو حتى الان الا حسبتو غيعطيني ماشي بالضروري ندي حتى الان غنحصرو غير في واحد من النومبر مثلا ندي حتى لواحد باش يبان. دونك اولي ان راه سوبيريور هاد لا سوم هذا من ك ايكال واحد ايكال زيرو جوسكا واحد دي غير زيرو حتى لواحد باش نحصر ديك لي تيرم اللي بغيت. المهم الاساسي هو نبين داك جوج اللي بغيت انا نبينها ديال واحد على ك فاكتوريال كتساوي الا عوضت ان سور زيرو فاكتوريال زائد واحد على واحد فاكتوريال. واحد على زيرو فاكتوريال هي واحد زائد واحد هي جوج. دونك بينت كو اولي ان سوبيريور ا جوج. المهم هادشي راه كنديرو ديريكت معكم اونلاين كنخدم كان ممكن يكون دي فوت ماشي شي با ان فري سبيسياليست ولا شي حاجه كندير لي فور ديالي بحال لي زوطر ايتيديون. دونك ممكن يكون دي فوت. الاساسي هو نحاولوا نديروا مبادره. دونك حنا في واحد الوضعيه اللي هي تري دونجورو. المهم هاني بينت ان اولي ان سوبيريور يقرا دو. خصني نبين الجهه الاخرى. دونك كومون مونطري كو اولي ان انفيريور ا 3. الوغ بيناها اولي ان سوبيريور ا 2. دونك اولي ان مينوري اولي ان n'appartient à n minoré par 2. Voilà. minoré par 2. اشنو قلنا minoré par 2 زائد كيفاش بيناها ديك كرواسون زائد ديك كرواسون. alors اولي ان est minoré par 2 اي دي كرواسون اشنو كنقولوا هنا. دونك اولي ان n'appartient à n converge يعني لا ليميت ديالها اكزيست يعني واحد الغيل الا بارتينا ار. حيت هنا ما عنديش الحق نباساج على ليميت بلا ما نبين بلي كونفيرج حيت ما عرفتش واش عندها لا ليميت ولا لا. ولكن دابا بينت بلي عندها لا ليميت عندي الحق ندوز لا ليميت. فوالا. الوغ بويسك يعني بينتها كونفيرج يعني بويسك اولي ان كيفاش بينتها سوبيريور ا 2. دونك الا دزت لا ليميت هنا ودزت لا ليميت هنا لا ليميت ديال جوج كتبقى توجور جوج حيت راه كونستونط. يعني لا ليميت ديال اولي ان لوغسكون تونفير بلوس انفيني راه سوبيريور ا جوج. اشنو بقى لي نبين بلي انفيريور ا 3. كيفاش غنبين بلي انفيريور ا 3؟ الوغ كيفاش غنبين بلي انفيريور ا 3؟ دونك لا ليميت ديال اولي ان واش انفيريور ا 3.
فوالا. غندير واحد الحاجه اشنو عرفنا بلي قلنا اولي ان كيفاش دايره ان ابارتينا ان كيفاش دايره ديكروسونت ياك. بينا هاديك كروسونت اش كيعني ديكروسونت؟ يعني ان اولي ان بلس ان راه انفيريور ويكرا اولي ان كيلكو سوا ان ابارتينا ان ليطوال ديال ان كيلكو سوا ان ابارتينا ان. يعني كيف ما خديت ان راه توجور كتكون مثلا خديت ان يقرا زيرو ولي واحد كنلقاها انفيريور ولي زيرو ولي جوج ولي، يعني غنحاول ولي ان نقارنها مثلا ولي ان انفيريور واحد لو تيرم ولي زيرو ولا ولي واحد اللي كيعطيني ثلاثة. اشنو هو التيرم اللي الى عوضت مثلا ان به غتعطيني ثلاثة، مثلا الى عوضت ان بواحد فوالا انفيريور اولي واحد. علاش اولي واحد؟ قلنا ديكروسونت راه اولي ان انفيريور اولي واحد فوالا كيلكو سوا ان ابارتينا ان. اولي واحد شحال كتساوي؟ الا رجعت للصوم ديالي عوضتو غنعوض ان بواحد، يعني غتعطيني واحد على واحد فاكتوريال زائد للصوم من ك ايكال زيرو جوسكا واحد ديال واحد على ك فاكتوريال اللي هي غيعطيني شحال؟ واحد زائد واحد، حيت الا عوضت بزيرو غتعطيني واحد، واحد على واحد فاكتوريال واحد، يعني غتعطيني ثلاثة فوالا. دونك اشنو لقيت؟ دونك لقيت كو اولي ان انفيريور او ايكالا ثلاثة فوالا. الاساسي هو ناثر لا ليميت ديالي. دونك الا درت الا باساج على ليميت بويس كونفيرج، يعني ليميت لوغسكن دونفير بلس انفيني ديال اولي ان راه انفيريور على ليميت ديال ثلاثة اللي هي ثلاثة. دونك في التالي اشنو بينت بلي اولي ان الوغ بينت في الاول اولي ان لا ليميت سوبيريور ا 2. دونك لا ليميت لوغسكن دونفير بلس انفيني ديال اولي ان راه سوبيريور او يقرا جوج و انفيريور يقرا ثلاثة. داكشي اللي بغيت. لا ريزومي ديال هادشي كاع هو اش هو كيفاش كنخدموا لا كونفيرجونس. لا كونفيرجونس كيفاش كنخدموا لا مونوتوني. غايت الباتري فيبل، عطاني التليفون الباتري فيبل دونك بروبليم غنحبس اللايف جو بونس. دونك داكشي اللي مهم شرحناه. باقي ندخلوا لا سويت جاسونت سويت جيومتريك سويت اريثميتيك كيفاش كنبينوهم مي با اوجوردي كغير عندي الباتري قال لك باتري فيبل واخا درتو في شارج من الصباح. المهم حتى الطبيعه كونتر ديالنا وهادشي كامل كونتر ديالنا. المهم الاساس هو تستافدوا هادشي اللي درت دابا، تكونوا فهمتوا بعد هادشي اللي شرحت. جيسبير بيان كو توصل ليدي. المهم كنحاولوا ندوري لي فور ديالنا داكشي اللي علينا. الوغ الفيديو الجاي ان شاء الله غدا ان شاء الله ولا بعدو نحاول نتريتي دي شوز اخرين اللي هما كيفاش نبينو سويت سويت جيومتريك سويت اريثميتيك سويت ادجاسونت ونعطي دي زيكزيرسيس. وكنتمنى انه تصيفطوا لي دي تيدي ديال هذا الموديول هذا، حيت شي با ان اتيديون ديال البي سي جي وما عرفتش ما عنديش باش نحاول ناخذ دي زيكزيرسيس ولي زيكزامان نحاول ندير لا كوريجي ديالهم الا كان الوقت. الوغ ميرسي. شكرا على الناس اللي تابعونا. تنمرتي كلشي ما داغ تفرني يلا يبدا غتمنى كو ان دوله تبرات داك زنا مدن اولين وكزنا لنا دا التينيغ تنمرت نونا يوز. ميرسي ا توس.